يرتاح؟ عزيزتي تواصلوا وياهم. لا، انا اذا متت عندي ابني، عندي ابني ولا السلام. اذا انا هسه متت انت ترتاح؟ تواصل. واقول هذول المتسببين بمقتلي. تواصل وياهم وانا بخدمتك. انا راح اصور هسه فيديو وراح اقول انا راح انتحر، راح انطر نفسي من الطابق. لا تسوين هيك شيء، مو صحيح. حقاني. عادي. بس الحلقة ضدي مفبركه. بس اسمعيني، لا تسوين هاي لا. التصرفات، نصيحة. لحظه لحظه، من فضلك انت، من ما فضلك في انت. بس اسمعيني. انا راح اصور فيديو. صوري فيديوهات، هاي الاشياء ما تفيدك، خابريهم يا بنت الحلال واحكي وياهم وانا بخدمتك. اخابرهم، بس انا دا اطلب منك إيه. هذا خلاص. الرجاء. اني قضية تهدديني بهذه الاشياء ما تاكل وياي، جاي احكي وياك. لا، انا راح اصور فيديو بأدب وراح اقول واحترام. فبركوا حلقة لا علي. لا تستعجلين، بس اسمعي، لا تستعجلين، لا تعالجين الخطأ بالخطأ. انتحر واموت نفسي. لا تعالجين. تتحملون، انت تظل هاي طول عمرك تحاسبك الدنيا عزيزتي كلها لا تحاسبك تعالجين عليها. الخطأ بالخطأ، اسمعيني. لا. تسمعين من عندي ولا لا؟ لا.